فضلك ما تناقشنيش ابدا. اتفضل يا استاذ بهادر، روح لمدير عام الشؤون القانونيه عشان يحقق معاك. تحقيق معايا؟ ليه يا حضرة الناظر؟ ما تحققوا معاها هي. هنحقق معاك الاول يا استاذ بهادر، لان فصلك في تسيب. الطلاب بتوعك ما عادوش يستفيدوا منك لانك ضعيف. ضعيف؟ انا ضعيف انا؟ اتفضل روحوا لي الكلام ده هناك في التحقيق. برر موقفك يا استاذ. موقف انت عارفه كويس يا حضرة الناظر. انا ما اعرفش حاجه يا استاذ بهادر. انا اعرف انك هنا بتقول لي كلام وتروح هناك البيت تقول لها كلام وتالف اغاني. انا ما قلبتلهاش حاجه خالص. انت هتكذبني؟ ما هي المجله اهي كل كلامك منشور فيها. اتفضل اقرا بنفسك. تنكر ده؟ صحيح ده كلام، لكن هي خدته من وراي. خدته من وراك، لكن تقدر تسحبه منها ولا لا؟